السلام عليكم، معكم حياة. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم واحد العجينة كتجي رائعة، تستعملوا بها بزاف الحاجات. غندير كاس ديال الماء، وهنايا كاس ديال نص كاس ديال الحليب مخلط بالماء. غنديروا معلقه كبيرة ديال خميره الخبز، معلقه كبيرة السنيده، كاس ديال دانون طبيعي، كاس ديال الزيت بالعبار ديال دانون. عندنا هنايا كاس ديال السميده الرقيقة او الفينو، انا دايرة هنا كاس ديال السميده الرقيقة. غنزيدو الطحين، ها هو كاس الاول، كاس الثاني، كاس الثالث. غنزيدو خميره ديال الحلوة، خمارة وحده، ونديرو معلقه صغيرة ديال الملح. نزيد كاس واحد اخر، بعد ما جمعت العجينة ها نتوما كنت عبرت 6 الكيسان ديال الطحين فرصة، 6 الكيسان عبرتهم، دخلت 5 و6 خديت منه غير شوية. ها نتوما العجينة تجي بحال هذا الشكل، ها نتوما تحطوا يديكم هكا ما تتلصقش، تدخلوا لداخل كتلصقها. غادي ندير عليها شوية ديال الزويته ونخليها تخمر. نحطوها بالسلوفان. بعد ما خمرت العجينة ها نتوما بسم الله. بعد ما قطعت العجينة وعبرتها، درت انا 40 غرام فول الوحدة، نخويها شوية من هذه الخميره، نحاول نقادو الكره مزيان. انا ما درت لا طحين لا حتى حاجة، ونستفوها في اللاطه ونبعدو من بيناتهم. التشكيلة الثانية نديرو mini baguette، بعد ما خمرت درت الصفر د البيض وشوية د الحليب، وندوزو هنايا نديروه فوقي. هادو الباكيطه ندير ليهم حبه ديال الحبة السوداء، وهاد الكريصات غندير لهم الزنجلان، ندخلهم الفران يطيبوا. ها هما خرجتهم من الفران دوك mini baguettes، اخرين تا هما الكريصه ها هما، ها هما هادو بنفس العجينة ديال اللي عندنا، درت بيهم خمرات. دابا ندوزو الحشوه الاولى هي الشاورما. بسم الله. عندنا الدجاج هنايا مقطع هكايا، راس المعلقة ديال الخرقوم، راس المعلقة ديال التحميره، كمون، سكينجبير، فلفل اسود او الابزار، السودانية، قزبر حبوب، هذه معلقه ديال الشاورما كتباع تتكون عند العطاره، كتكون في حكاك ديال الشاورما. معلقه ديال مطيشه الحك، جوج معالق كبار ديال دانون مسوس، الملح، الثومه، درت جوج سنات ثومه بودر، شوية زيت البلديه، نص حامضه عصروه. صافي ونخلطو كلشي ونغطيها ونخليها ترتاح. غندوزو للحشوه الثانية. عندنا الكفتة، غنديرو الحميره، شوية البزار، شوية القزبر حبوب، شوية الكمون، غنديرو المعدنوس، بودر ديال البصل، واحد شوية ديال الثومه، بودر ديال الثومه. غنديرو جوج فرماجات، واحد القطرة ديال الحامض، شوية زيت البلدية، وكنخلطو الكل. وانا كنشوف في نفس الوقت شحال راه شو اللي ما درتش الملحة على دوك جوج فرماجات. من بعد غنشوف ديك الساعات واش نزيد دوك الملحة ولا ما نزيدهاش. صافي نبقى نخدمها، كندخل مزيان ديك العطريه وندوق الملحة. الا كانت ناقصه الملحة نزيد شوية الملحة، ونغطوها بالسلوفان وندخلوها للثلاجه. هنايا درت جوج بيضات سلقتهم، قطعت الزيتون اخضر والكاشير وشوية الفرماج باش نعمرو بهم دوك البطيبيطات الصغيورين. هذا المايونيز درت فيه الكيتشوب وشوية ديال الهريسه. ندوزو في الاول ملي تنحطو الخبيزات ندهن بيهم، عاد نحط نعمر. عندنا المطيشه، عندنا الخس، البصله هي كنعسلها، الصوصيص، وانا كنعمر الفرماج. انا ما درتش داك الاخر مربعات، عندي الحمر نقطعو لها هكا على هذا الشكل ونقضي به. هذا هو الشكل النهائي. كتجي زوينة هاد العجينة، الواحد يديرها. كنديرها بزاف في رمضان وقلت لي مالا نشاركها معاكم. كتجي غزاله بزاف، وبالاخص المخيمرات هادو تيجيو رطبين وخاويين من الداخل. هادو كما شفتوا عمرتهم بالصوصيص. هادو راه قلت لكم بان بالبيض وكاشير وفرماج والزيتون. هادو الهامبرغر، وهادو بالشاورما. كيجي داكشي غزال بزاف بزاف بزاف. هذا تشكيله الواحد اللي بغى يديرها في رمضان ولا في الانسان دابا راه الناس يصوموا. بصحتكم وراحتكم.